هذا كم شيكن واحد صح؟ ايوه شيكن. ايوه بالحلقه بالنزار. مطار الحين هذا المموقة بكره الصباح. وانا قد اتصلت له بالعصر قال خلاص انا اجي المغرب. احنا مطار فيصل على الرشيد مطار. ما شاء الله ما شاء الله. مساك والله بالخير القليل. وانت من اهل الخير. والله تخرج كلية الاعلام ما تقدر تصور تعال